عثمان غادي يدير demi-tour parce que وصلنا les chutes، تخاف ليه ال courant d'air، ال courant راه يجبد وتهود تطيح. غادي نتبعوا صحاب الكاياك حبه حبه هما. Non، c'est interdit. Ah ouais, vas-y, vas-y, tourne, tourne, tourne. Tourne. Ah, super, vas-y. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم راني رايح نشوف عثمان، راني قارع فيها في القهوة. غادي نديكم واحد البلاصة غادي تعجبكم بزاف، غادي نروحوا la Suisse normande، حاجة fort. انا نجيب لكم انا صوالح شابين، الخطرة اللي فاتت ديتكم Mont Saint-Michel، اليوم غادي نديكم تحوسوا معايا. اليوم كاين شوية سمش، mais ما على باليش ال climat راه غادي يتبدل هنا، ما تعرفش خطره الريح خطره البرد. المهم à tout de suite. عثمان راه يتقهوى، شاك تشرب عثمان؟ فيديو عاود عاود. لا صار شاك تشرب عثمان؟ Allongé، قهوة الصباح. قهوة الصباح. قهوة الصباح خويا. دورك فايق؟ شوية صافي. شعرها الوحدة. الوحدة اليوم rien à faire، dimanche كلشي ساد. راحة. ما تخدمش؟ لا ما خدمتش اليوم، راحة ديالي. جينا نشاركوا معكم هاد القهوة ديال الصباح، توحشناكم خوتنا. الله يحفظك عثمان. عثمان يوجه لكم كلمة الخير. تي تقهووا ونتلاقوا إن شاء الله. انا وصلنا لكليسي مع عثمان، هو معنا هنا حاضر toujours. عثمان كلمة المشاهدين، عثمان خويا. اول مرة غادي نجي هنايا الخوت، شي حاجة زوينة زوينة وشابه بزاف. شوفوا العواد، انا الحب تاعي في الحيوانات هما العواد. بلاصة شابه بزاف، عندك كهبات ويا ويطيح لي الكاميرا على بالك هناك. حنا نقص normal. احنا تاني عندنا بلايص كيما هكا شابين، شغل حنا لازم نحافظوا على النظافة، نحافظوا على النقاوه. هما محترمين الطبيعة تاعهم، الطبيعة محترمينها بزاف، محترمتهم. هي هنا باش تعجبك النظيفة بزاف. C'est vrai، هنا النقاوه، هنا هذه اللي تزعزع على قلبك، النقاوه. بلادنا شابه، mais لازم نحافظوا على النقاوه parce que تشوف الزبل بزاف حاشاك وين ما تمشي. حكى لي قاوري هو البلاد، قال لي كنت نتمشى ب l'auto، قال لي قدامي l'auto واحد يحل في الفرماج ويقسم الطاقة، قال لي هذه هي اللي خلعتني في بلادكم. قال لي à part ça بلادكم شابه، قال لي mais كاين c'est vrai واحد يهضر الصح، بلادنا normalement نقوها، كاين les poubelles، ترفد حاجة حطها ب la poubelle. وكاين شحال من يوتيوبر راه هضر عليها، شفتهم دوك les vlogueurs تاع الجزائر ما يهضروا عليها، يقول لك voilà نقاو نقاو نقاو. C'est vrai هذا الصح. عجبك الناس ما كاش اللي يحكي معاك ويشوف فيك. نسيت باش نقول لكم abonnez، خلينا نزيدو les vidéos. هيا abonnez ساهله en plus باطل، هيا نخليك تكمل الفيديو نضحك معاك. كامير يهضر نقصت وغميت كيما قلت لكم تحترم. Les chutes de Clichy، شلال صغير، حاجة ماشي كبيرة بزاف mais حاجة روعه. Après c'est vrai طيح هنايا كي طلعت لقطة شابه، غادي نهودو لتحت نشوف فيها كاع الكور. C'est dangereux monsieur، c'est dangereux remontez. مهبول زعما، يقول لك مهبول هذاك اللي l'auberge، auberge تاع les jeunes، تخلص 20 entre 20 25 اورو وتبات فيه، mais تبات هنايا تريح. الناس راهم قاريين partout، الناس راهم قارية partout. هما les canards اي زعما يجي شحال عندي خافوا شنو يدير خاف. دروك دخلنا ال commerce، غادي نكرو pédalo نهضروا مع السيد، نشوفوا négocio معاه ال prix. Bonjour madame. Deux personnes. Deux personnes. Une demi-heure, ce sera 6,50 €. D'accord, je vous paye en carte bleue? Oui. Désinfecter les mains pour le mettre là. Là où je donne. C'est désinfecter les mains. C'est bon? C'est beau. Hop. Attention à vous. Nickel. Fais la marche arrière. Avec Otman, toujours. Vas-y, c'est Otman qui conduit. Hein. Oh, aïe aïe aïe. Eh Otman, ضرب ضرب ضرب. انا pédalo مع عثمان، عثمان عنده الجومبه مليحة، المولي مليح. عطيتها المفاتيح تاع l'auto، المفاتيح تاع الدار باش ما يطيحوليش. قلت لك déjà هي demandé تهم لي parce que ما خممتش كاع فيهم. تضحك تلعب، هي لازم بلادنا تولي كيما هكا. في منظر شباب هكا مقلع، منظر حلو بزاف. ça marche mieux pédaler في زوج مليحة، كاع ن pédaler وحدي خلاني كريستيانو رونالدو. بان قال لك باين عوم، انا ماشيين في البحر تعاونك الموجه صافي تدي هنا راه ثقيل. يا راك راهم يفوتوا علينا نعم pédalo. انا كيما ماريو كار، تا ماريو كار بالواط حنا بال pédalo. لا ماش نقلبك، عييت ما قديتش. هما على بالك دايرين bateau électrique، حنا دايرين pédalo، mais ال plaisir هذا هو. la vidéo sponsorisée من عند عثمان، عثمان اللي غادي pédaler اليوم. عثمان عثمان قلت لي sportif ولعب بالون وكاع، ما انا pédaler يد وحده ما تصفقش. دخلنا هنايا غادي ندخلوا فيها كسموه الرجعة facile، retour facile parce que علاه courant d'air كان هاك مرتدة وانطلقوا. لا لا عثمان pédaler l'eau ندو bateau électrique plus rapide plus fort. يبقى يخدم les cuisses، كان لا حديد لا squat لا والو، هنا ضرب bien pédale باش يخدم mollets les cuisses quadriceps voilà tout tout tout. اي les gens بال kayak كيديرو طلعين صاي. وصلنا la base، انا داخلين كما كان le restaurant غادي يخلع. غادي قلنا عطيتكم نص ساعة même pas 10 minutes عاود دخلتو. اخويا pédalo واعر بزاف. باش ندير كريمة العروقات باش ندير قال له قاري، قال له كاع تو باش يدخل fort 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 شيخ بابا. وصلنا ناخذ قهوة وكاس ماء وكاس jus. بابا اتمنى لي مور ننصحكم خذوا bateau électrique، pédalo pédalo. واه بعد ما تقهوينا وشربنا شوية ما ريحنا شوية، donc انا رايحين نشوفوا bateau électrique. شوفوا شحال هي الاولى. قال لك غالي c'est pas la peine، قال لي 200 اورو، قال لي 200 اورو الساعة ولا نص ساعة بزاف. شوفوا شحال ماشي غالي بزاف، 15 اورو نص ساعة. parce que انا شفتها déjà، شفتها قبل، شفتها 80 اورو في البلاصة، 80 اورو نص ساعة. négocier les prix شوف bien قبل ما تكري. 15 اورو ماشي بزاف، واحد 150 في نص ساعة هذيك هي. انا وعثمان غادي ندير bateau électrique، قال لك روح لل quai راه جاي واحد. نتمتع دابا، نتمتعوا باش نمتعكم. هيا بال pédale قبيلة تاعي مسكين. numéro 1 ما هذا ها لقيناه normalement، هذا هو. هذا وين ركبنا ال bateau مع عثمان. ها هو عثمان سمعنا يبغي يسوق، ما يبغيش ي pédaler بصح يسوق. هذاك روحه هذا هو ال niveau ديالو. يمشي بشوية، ما يمشي غير بشوية. ما تسينيش ما تسينيش. روح عثمان روح طلع. عثمان راه يسوق، يعرف عنده ال permis، كاين permis bateau. voilà هو قاعد تدور الفوله كاملة، عاود هاكوز دور. شكون اللي احسن؟ قبيلة دينا pédalo عيينا c'est vrai بزاف، ماشي كيما البحر. البحر ça va vite، mais هنايا pédaler قلبي خرج. انا قلت ثاني pédaler دينا bateau électrique انا مريح، انا واحد راه طالق روحه. اي خوتي 15 اورو 15 اورو والله لا تضربها فن. c'est beau c'est beau beau. هذه بلاصة شابه vraiment، اول مرة غادي نجيب famille ديالي. c'est vrai تجي ما غالياش بزاف، vraiment ما غالياش بزاف. نقول لكم كلمة تنسى budget 20 تنسى العالم. budget 20 اورو. انا هذا ال viaduc غادي نوريكم ال viaduc خوتي، بلاصة ثاني فن غادي رايحين لها دروك parce que راهم les bateaux بزاف، رانا نتمشوا حبه حبه. يلا شفنا واحد طاح بغينا. ايوا واحد طاح دروك، اما فيلميتاش انا كنت tellement لاصق معاه ما فيلميتاش. واحد طاح في الماء كبير عنده واحد 70 هكا، واحد 70 عام ولا، وهي بدات الميل كحلة عنده واحد 70 عام ولا، طاح خل واحد جبده jeune. يعني بها قال لك faites attention، روحوا بسياس منا même م contrôler la limitation de vitesse، ما تبقاش تروح تكسيري bien. رايحين حبه حبه، surtout صحاب الكاياك كي راهم يفوتوا هذوك les pédalos ça va، mais ال kayak راهم يفوتوا راهم électricité. parce que شوف كي داير وين دخلنا ما يقتلني قبيلة pédalo دخل في كسموه في شجرة ودروك بال bateau كيف كيف. وصلنا لل viaduc، viaduc ما نوريها لكمش tout de suite، قالوا شوية حتى نوصلوا نوريكم viaduc. انا وصلنا لل viaduc، راكم تشوفوهم اصحاب الكاياك، انا évitيهم maximum parce que هادو راهم يديروا كي جنون، خاف يدخل فيك يقلبك ولا تدخل فيها شي صاري كذا وكذا. المهم. راكم تشوفوا واحدين زوج راهم من الفوق، هذوك اللي ينقزوا، هذا هو le saut à l'élastique، ينقزوا من الفوق. Mais ما على باليش كاين اليوم le saut à l'élastique، هذا هو. Ah ouais, vas-y, vas-y, tourne, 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 tourne. Ah super, vas-y, tourne. المهم وصلنا هنا، قال لك interdit، ما تفوتش هاد البلاصة parce que كاين les chutes. ما تهود بالباور، تهود normal بام. كاين غير صحاب الكايك اللي عندهم droit يجونا. دخلنا في وسطهم، لبسنا الموتور، انا خالي ال courant داري جبد وصاير انا مولين، parce que كيما قلت لكم ليها les chutes تخاف تطيح. كاياك ثاني يكون رخيص، كاياك يكون واحد 6 اورو ولا تكريه، استمتع استمتع. السمش ولات enfin غايمه. ما بارد بيتعاون راك sûr ما بارد، ما نديرش عليهم، هذا موالفين جايين من l'Afrique. انا موالف متوسط، البحر الابيض متوسط، هذا بارد بزاف تاعنا، حامي دافي، تدخل تمتع الرملة كيما قلت لكم. قلبت بهم بس باهم يلعبوها، قلبت بهم صعيبة. تخيل تخيل باش تقلبها واعرة بزاف، نقلب بيك ساهله باش تعاود تردها كيما كان صعيبة. دروك رانا رايحين ال sens inverse، قبيلة رحنا مشيت ال viaduc اللي وريتكم اللي فيه ال saut à l'élastique. دروك رانا رايحين نصروا مع باش المهم اللي الامور رانا رايحين كيما كريستوف كولومب. جيت هنا تفوت week-end، شحال قالنا عثمان تكريه؟ 120 اورو. 120 اورو، 120 اورو الليلة ولا سيمانه؟ week-end complet. كاع les problèmes اللي عندك في مخك وال stress هذا كاع يروح هنا. انا وصلنا، عثمان القضب بيده غادي يدير créneau شباب باش يدخل ال bateau. Allez عثمان président صبرا في جولف 6 هذيك بوم ادفع ايا با دارها عثمان، دارها ما نقارعوش ما كيقارع با pro pro والله لا pro قريتها مليح. غادي نروحوا la Brèche du Diable، بلاصة شابه بزاف ماشي بعيدة منا، ثاني تمتعوا فيها بصح ما فيهاش هاد الصوالح، ما فيهاش pédalo، ما فيهاش كاياك، جاي خاوي la nature، ما فيها لا من les magasins لا والو، وقليل اللي يعرفها. نتلاقوا تمايا. خوتي بغينا نروحوا Brèche du Diable، لا غالب عندكم شتا. Brèche du Diable فيها تراب بزاف، تسمى الغرسه، راكم تسمعوا الرعد راه يضرب، تسمى Brèche du Diable قلنا نخلوها فيديو واحد اخر. ايوا شفتو قبيلة السمش وكاع الحال يتبدل خفيف، انا هذا هو ال problème. ندير فيديو واحد اخر نحكي عليه على هاد البلاصة اللي قلت لكم عليها، بلاصة شابه روعه كيما اللي شفناها دروك، mais ما فيهاش حوانيت، ما فيهاش les bateaux، ما فيهاش les kayaks وكاع. المهم نولوا لها ونديروا لها نخصص لها فيديو وحده نهضروا عليها bien، نضحكوا، تشوفوا معنا وتحوسوا معنا. انا المهم الفيديو غادي يكمل هنا. انا بقى نقول لكم merci beaucoup، abonne-toi، خلي un pouce bleu. المهم غادي نقول لكم تهلاو في رواحكم، ما تنساوش abonner، خلي pouce bleu، خلي commentaire باش عجبك الفيديو ولا ما عجبك. ايا قلت السلام.